لطف خفي وكم لله من لطف خفي وكم لله من لطف خفي يدق خفاء عن فيه الزكي وكم أمر تصاب به صباحا فتأتيك المسارات بالعشي. محمد صوتي رايح. لا ولا يهمك محمد. انا ده احسن من كده. محمد من محافظة الغربية، ولكن يعني مستقر في محافظة اسكندرية، ابن محافظة الغربية، بيتألق في تلاوة القرآن الكريم والإنشاد الديني. ومحمد عنده عدد من المواهب. برحب بيك معانا يا محمد في اليوم السابع، واحكي لنا كده بداية موهبتك في الإنشاد الديني كانت امتى؟ بداية موهبتي في الإنشاد الديني من وقت مثلا بعد الدبلوم، بعد خلصت الدبلوم اتخرجت من الدبلوم. كنت بحب اسمع الشيخ محمد عمران والشيخ النقشبندي ونصر الدين طبار. انا متربى على صوت عموما، بحب نصر الدين طبار جدا. صحابي هم يعني اكتشفوا فيا حاجه زي كده، كانوا بيشجعوني ان انا اكمل فيه. اتفضل. صحابي هم اللي شجعوني على حاجه زي كده، واخواتي في البيت برضو كانوا بيحبوا ان هم يسمعوا مني حاجه زي كده. كان عندك كام سنه تقريبا وانت اول ما اكتشفت صوتك؟ بدايه ان انا اقلد اصلا الشيخ نصر الدين طبار كان من مرحله الابتدائي. بس سمعت بعد كده الشيخ سيد النقشبندي، حبيته جدا النقشبندي ونصر الدين طبار. انا متربى على صوت عموما، بحب نصر الدين طبار جدا. صحابي هم يعني اكتشفوا فيا حاجه زي كده، كانوا بيشجعوني ان انا اكمل فيه. اتفضل. صحابي هم اللي شجعوني على حاجه زي كده، واخواتي في البيت برضو كانوا بيحبوا ان هم يسمعوا مني حاجه زي كده. كان عندك كام سنه تقريبا وانت اول ما اكتشفت صوتك؟ بدايه ان انا اقلد اصلا الشيخ نصر الدين طبار كان من مرحله الابتدائي. بس سمعت بعد كده الشيخ سيد النقشبندي، حبيته جدا والحمد لله وصلت لطبقه صوته. وبس انا الفتره دي بس والله اللي معجزني عشان خاطر عندي برد، طبعا انتوا عارفين يعني الفتره دي الدنيا كويسه خالص معايا، بس الحمد لله يعني برضه على كل شيء. وباذن الله ان شاء الله يعني هنزل حاجات جديده. انا كنت منزل حاجات قبل كده، كنت شغال في سينا وكده، وكانوا اصحابي شجعوني برضه وقالوا لازم نصور حاجه زي كده، لازم الوقت توصل. والحمد لله يعني ناس كتير عجبها الفيديو. بتنزل فيديوهات على السوشيال ميديا يعني؟ على الفيسبوك، وكان في ناس صحابي منزلين على اليوتيوب برضه ليا فيديوهات. والحمد لله يعني بفضل الله كان جايب مشاهدات كويسه بالنسبه لي المبتدئ وكده. الحمد لله كان جايب مشاهدات كويسه، وصل حوالي 12000 مشاهده خلال حوالي اسبوع او اسبوعين. فحاجه كويسه الحمد لله ان انا وصلت لحاجه زي كده اصلا. طيب طورت من موهبتك ازاي عشان توصل لطبقه الاصوات دي؟ كنت بسمع كتير للشيخ سيد النقشبندي، وكنت يعني بحب ان انا اتحدى نفسي واتحدى ان اي حد مثلا لو كلمنا او كده. في ناس كتير قالت لي انت مش هتقدر ان انت تجيب طبقه صوته، والحمد لله جبت طبقه صوته بفضل الله. والشيخ نصر الدين طبار انا بحبه جدا من وانا صغير، كنت بحب ان انا اقلده كتير او ان انا اسمع له كتير. فدي دول الناس يعني ما ينفعش ان الواحد ما يوصلش ليهم او كده، او ان هو يتحفز ان هو يوصل لشأن زيهم، او يكون مثلا ربع او جزء منهم. انت من محافظة الغربية اصلا؟ من محافظة الغربية اصلا، من قرية اسمها شبرا النملة. بس ان شاء الله باذن الله انا هنقل هنا في اسكندرية باذن الله قريب، واكون مستقر في اسكندرية. طيب بتفكر في ايه بعد كده؟ المرحلة الجاية ايه؟ المرحلة الجاية والله ربنا يوفق باذن الله. نفسي ان انا اوصل للحاجة اللي انا بحلم بيها. نفسي ان حد يتبنى موهبتي. الحمد لله بفضل الله متعدد المواهب، عندي اكتر من موهبة. رسام وخطاط ومطرب. في الانشاد الديني بقلد فنانين، بقلد شيوخ، شاعر غنائي. ونفسي حتى يعني لو اوصل لو واحده منهم موهبه منهم
المواهب دي، مش شرط كل المواهب بس نفسي ان حد يتبنى موهبتي. طيب هل مثلا التحقت باحد اصول الثقافه يعني علشان تنمي موهبتك؟ هو الشغل كان مقتصر والله عليا في شغل وكده، كان كسر عليا كل حاجه، ما كنتش بقدر ان انا اتقدم او اروح في مثلا في قصر ثقافه او حاجه زي كده. بس طبعا بوارث الموهبه دي مع اصحابي، دول صحابي واهلي وكده. طيب انت قلت لي انت خدت جوائز تقريبا بس في قطاع تاني مش في الانشاد. في ايام المدرسه كنت كل سنه لازم اشترك في مسابقه الرسم والخط، وكنت على طول الحمد لله في كل سنه لازم كنت باخد شهاده تقدير، وكنت بطلع اول او تاني، ما كنتش بنزل على المستوى الحمد لله وبس يعني. طيب يا محمد، مين بيشجعك من اسرتك علشان تكمل الموهبه دي؟ اخواتي كلهم بامانه يعني هم بيحبوا ان هم يسمعوني ونفسهم ان انا اطلع بالموهبه دي وناس كتير بتقول لي خساره ان انت ما تطلعش باي موهبه من المواهب اللي عندك. واصحابي كمان، في واحد صاحبي برضه بيغني وكان بيقعد معايا وبينشد برضه، كنا بنقعد نتحدى بعض كده، وكنا ممكن نسهر الليل كله قاعدين مع بعض عشان خاطر نوصل لدرجه معينه وان احنا نجيب طبقه معينه مثلا في الصوت او كده، والحمد لله كنا بنوصل لها. ما حاولتش يبقى ليك اغنيه خاصه بيك انت، سواء في الانشاد الديني او في الشعر، يعني حاجه خاصه بيك انت، مش غناء اخر؟ انا كاتب اغاني كتير، واخر واحده كنت لسه كاتب اغنيه جديده، كنت بدور على استوديو كده ان انا اسجل فيه، بس المشكله ان الحاجات دي بعيده عني دلوقتي، ومع شغلي هو اللي كسر عليا ان انا اوصل لاي حاجه دلوقتي. فكره انك تتنقل من الغربيه لاسكندريه يعني كان بسبب يعني معين، ولا انت حابب ان انت تكون موجود في اسكندريه؟ لا، انا حابب اسكندريه من صغري، اختي متجوزه في اسكندريه من زمان، وانا حابب اسكندريه عموما بجوها وناسها والبحر. انا كده كده اصلا بعشق الطبيعه، بعشق القعده في البحر يعني علشان تنمي موهبتك. الشغل كان مقتصر